الجسور بتطاوين بقيت شامخة في الذاكرة كشموخها على قمم الجبال، أين بناها الأجداد بمعمار استثنائي. هذه الجسور هي بنيت بحجارة طبعا من جنس الحجارة الموجودة في الجهة. هي بنيت بالزبس بصفة خاصة، باعتبار أن الزبس أقدر حتى على الإسراع بشد الحجارة إلى بعضها بعضا. المؤرخ الضاوي موسى هكذا يرى سر التقنية في التشييد. أما عن اختيار قمم الجبال مقرا فالحكاية لها من الحكمة الكثير ومن التاريخ أيضا. مواقع يمكن أن يراقبوا من خلالها العابرين في الطريق، ويمكن أيضا أن تكون معناها مكان، لا يمكن أيضا أن توضع هذه الجسور في أسفل الوادي أو سور الموجودة على قمم الجبال، وهي في شكل قلاع كيف ما شدني والدويرات وقرماسة. هناك أنس بهذه الجبال ينحتون منه بيوتهم ويبنون عليه قصورهم. ثم الجسور الأخرى، النوع الثاني من الجسور، هي الموجودة على المرتفعات مثل جسر زناتة ومثل جسر بن سلطان ومثل الجسر الزهرة وغيرها. وهناك نوع ثالث من الجسور وهو الموجود بالسهول، يعني الجهة الشرقية ولا سيما من تطاوين. الجسور في تطاوين عديدة، وفي كل قرية تكاد تجد نموذجا. أقدمها جسر زناتة. أقدم جسر في الجهة هو المعروف بجسر زناتة، وهو فيما يبدو الآن هو عليه كتابة تؤكد عنها تبين تاريخه. تقريبا عمره الآن حوالي 11 قرنا، وهو أقدم جسر معروف. ويبدو أن هذا الجسر أقيم على موقع نتاع حصن روماني، لأنه توجد في أسفل السور نتاع القصر أو في الحائط الخارجي نتاع القصر هناك قطعة كبيرة من الحجارة أو حتى أكثر منحوتة على الطريقة الرومانية، وربما يكون أيضا تابع لخط الليماس الذي يمثل طبعا خط الدفاعي الروماني. قصر الحداد مثلا أرغم المخرج جورج لوكاس على القدوم من الولايات المتحدة وجلب الكاميرا لتصوير نموذج من فيلم حرب النجوم. هكذا هو المشهد. نعم، جماليته جعلت لهذا القصر مكانا في أشهر الأفلام العالمية وبعدسة أشهر المخرجين. هكذا هي الدلالة التراثية للجسور، الجسور التي استعملت لتخزين المنتوجات الفلاحية آنذاك من قمح وشعير وزيت وتين مجفف. هذه الجسور هي ليست معدة للسكن، وإنما هي عبارة على مخازن للحبوب وللمحاصيل الزراعية. أما عن مكونات القصر فالمدخل يسمى السقيفة، والصحن هو عبارة عن الساحة الداخلية، وحولها الغرف التي تفضي إلى بعضها البعض بواسطة مدارج أو سلسلة من الأعمدة الخشبية، بين الحاضر والماضي وبين الموروث والموجود. وما قامت به الجسور من دور يمتد عبر التاريخ ولا يتوقف، يبقى أغلبها معلقا في قمم الجبال، يستحق نظرة لإعادة الترميم والاعتراف لهذه المعالم بمكانتها في حضارة بأكملها.